السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول حاجة حبيت نشكركم على التقدم متاع القناة بتاعنا. ثاني حاجة معناها غبت عليكم على خاطر كنت لاهي، معناها عندي أشوار وعندي قضيات. اليوم بصراحة حبيت كيما جاتني ياسر أسئلة وياسر معناها حاجات، حبيت معناها نقول لكم اللي ايش نقترح عليكم فكرة وإن شاء الله الساعة تعجبكم. ثاني حاجة حبينا معناها نناقشوا فيها كيما أي إنسان يلعب مغروم بلغتنا احنا نقولوا القمار، لغتنا احنا نقولوا يقمر، مغروم بيوم. باش نشوف أول حاجة شنو هي السيتات اللي زادت تشارت أكثر. الناس كل ولينا نلعبو فيها براسك. نمشيو لهنا نلقاو أفريكا بات. كيما تعرفوا الناس كل الموقع هذا يتشهر بصفة غريبة، كيفو كي الفورزة كي لايكون بات كيف كيف الأفريكا بات. الناس كل نعرفوا أنه فما نقطة، معناها نقطة هي اللي يعمل لك compte ويصب لك على 5000 ياخو دينار، معناها تكلف لك 6000. بالنسبة للفورزة كيف كيف زادة، الفورزة كيف كيف presque، معناها على 5000 ياخو دينار 6000 ويعمل لك هو compte. كيف كيف بالنسبة للأيكون بات على 5000 ياخو دينار، معناها 6000. الثلاثة فيهم ال cash out. الساعة نحكيو أفريكا بات، الفورزة، لايكون بات، ثلاثة فيهم ال cash out. mais شنو اللي يفرق؟ علاش أني نقول لك بالنسبة للأفريكا بات حصل بداو الماتشوات في ال cash out يوقف سيء، هنا يتنحى، يقعدوا يستناو النتيجة بتاع الماتشوات. بالنسبة للفورزة كيف كيف لازم مثلا مازالوا 5 لاعب 10 ماتشوات، مازالوا 5 ماتشوات، يبدا لك بال cash out مثلا 3000، كل ما يبدا الماتشوات ماشيين يزيدك. لايكون بات خير في ال cash out، كيفاش؟ ما يتنحاش كي يبداو الماتشوات، يقعد. mais كيما نقولو احنا مثلا لاعب برشلونة للسيكس أول ماتش بعد الخمسة اللي زولك مثلا السادس هو برشلونة، يعطيك cash out. كل ما يبدا الوقت ماشي كل ما يزيد فيه على حساب على عدد الماتش، فهمت؟ ما ينحيش كي يبدا الماتش، لا يزيدك، يبدا يزيدك ماتشوات ماشيين مريقلين يبدا يزيد فيه. هذاك علاش. بينما الأفريكا بات يتنحى جملة. هذه الساعة النقطة الأولى حابين نحكي فيها. النقطة الثانية اللي هي الناس كل قالوا باش نعملو groupe وباش نعملو كل جمعة باش نولي نهبط فيديو على الماتشوات وعلى ال caractéristiques وعلى التوقعات وعلى كذا. نتوقع صحيح، معناها نتوقع لماكس نتوقع الماتشوات، نتناقشوا مع بعضنا، نتحللوا، وبالتالي معناها نعطي اقتراحات وانتم كيف كيف تعطيو اقتراحات. ومعناها لاني اول حاجة لاني نشري ولاني نعطي، انا مانيش نشري كيما الباجات. ردوا بالكم، ثم رد بالك، رد بالك، خذ نصيحة من خوك، تشري ماتش راني خسرت فلوس ما هي فلوس على غير حتى شي، ما فما لا مراهنات لا فما حتى شي. معناها المراهنات شبيه هو ما يلعبش بيهم الفلوس. طب فماش واحد عنده يعرف زوز الماتشات صعب وما يمشيش يصب، تيكي يعرف يتسلف عليه ما نتصعب تيكا، ولا نحكي في ال logique، هذا ال logique بتاعنا. هذا الساعة النقطة الثالثة معناها حبيت نحكي فيها. بالنسبة لل lien تاع ال groupe تتلقاو اللوطة بإذن الله نفتتحوه. تحب تشارك خلي ال lien تاع فيسبوكك، فهمت؟ وتو نحط لك يعني ال lien تدخل تعمل عليه طلب المشاركة، نتشاركو كما قلت لك كل جمعة أو كل 3 أيام، كل مرة فما ماتشوات تزوز القناة تلقى فيديو في statistiques في كل شيء قربوا بيه، فهمت؟ نعطيو des pourcentages، نعطيو كل شيء وربي يسهل إن شاء الله. سامحونا كان قلقناكم. إن شاء الله ملتقانا بإذن الله في أقرب وقت. ما تنساش تعمل اشتراك في القناة. شكرا جزيلا.